مرحبا بكم في برنامج أطفال مع حياة. السلام عليكم واهلا وسهلا بكم مستمعينا الكرام، من جديد نلتقي وكنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. رجائي أن الجميع يكون سلامات، عواشركم مبروكة والله يدخل علينا وعليكم إن شاء الله شهر رمضان بأتم الصحة والعافية يا رب يا كريم، وزيادة في الإيمان والتقرب من الله سبحانه وتعالى. إذن على بركة الله من جديد نلتقي بكم أعزائي الأصدقاء في برنامجكم الأسبوعي بودكاست أطفال مع حياة. وكيف ما عودناكم بأن برنامج بودكاست أطفال مع حياة هو برنامج خاص بالأطفال، فمرحبا بكم وحنا كنستقبلوا المكالمات ديالكم، التواصل ديالكم معنا، وكنقوموا ببث الحلقة. يعني هي ما كتكونش بشكل مباشر، ولكن كيتم التسجيل ديالها ومن بعد عاد كيتم البث ديالها. فتحية لكم من جديد. اليوم هو يوم الحد 23 فبراير 2025 الموافق 24 شعبان 1446. وكيف ما عودناكم بأنه البرنامج ديال بودكاست أطفال مع حياة كيتم بث الحلقات ديالو صبيحة يوم الأحد على الساعة 10 صباحا. ولا زلنا مع أصدقائنا في روض التقوى، واليوم إن شاء الله معنا ضيفة جديدة. وللإشارة اللي ما كانش متبع معنا منذ البداية، ف خلال هذه الأسابيع إن شاء الله اللي جاية فغادي نقوم ببث حلقات تم تسجيلها مع أطفال روض التقوى. فاليوم إن شاء الله معنا ضيفة جديدة، وكنشكروا المربية حليمة عيادي اللي قامت باستدعائنا. وكيف ما قلت لكم بأنه دوزنا واحد الصبحية جميلة جدا، وأنا كنشكرهم على الطاقة الإيجابية والإحساس الجميل اللي كان كيعم المكان بالظرافة ديال الوليدات الصغار وأيضا بالبراءة. فالله يحفظهم إن شاء الله، والله يجعلهم إن شاء الله صالحين ومصلحين لهذا الوطن. وغادي نتلاقاو إن شاء الله بعد هذا الفاصل. Ta vie n'est pas une simple histoire. Tes œuvres sont gravées dans nos mémoires. Tu es pour nous comme l'exemple modèle. À ton message nous resterons fidèles. Ya Muhammad, Ya Nabi, Ya Muhammad, Ya Nabi, Ya Muhammad, Ya Nabi, Ya Muhammad, Ya Nabi. Ya Muhammad, ta bonté est immense. Ya Muhammad, tu es la référence. Tu nous as guidés à la vérité. Ton arrivée a chassé l'obscurité. Ya Muhammad, Ya Nabi, Ya Muhammad, Ya Nabi, Ya Muhammad, Ya Nabi, Ya Muhammad, Ya Nabi. Grâce à toi nous avons suivi le droit chemin. Sans toi, Ya Nabi, nos cœurs seraient éteints. Nous louons Dieu de t'avoir envoyé. وسلم. مرحبا بكم في برنامج أطفال مع حياس. عدنا إليكم أصدقائي وأجدد ترحابي بكم، أهلا وسهلا بالجميع، وعلى بركة الله نبدأ الحوار الجميل مع ضيفة الحلقة. السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله ودائما ولله الحمد. شنو الاسم ديالك يا صديقتي الجميلة؟ ريم الخديم. مرحبا بصديقتي ريم الخديم، أهلا وسهلا بك في برنامج بودكاست أطفال مع حياة. صديقتي ريم، شنو هو الاسم ديال الروض ديالك فاش كتقراي؟ التقوى. تبارك الله عليك. شنو هو الاسم ديال المربيات ديالك اللي كيدرسوك في روض التقوى؟ حليمة حليمة وعليمة فاطمة الزهراء. تحية للمربية والمعلمة حليمة عيادي، وأيضا للمربية فاطمة الزهراء. قولي لي يا صديقتي ريم، شنو هي الحاجة اللي كتعجبك في الروض ديال التقوى؟ شنو كيعجبك في الروض؟ معلمة حياة. أوه يا سلام، تبارك الله عليك بنتي، فاجأتيني. كنشكرك بزاف، حتى أنا كنبغيك وكنبغي الأطفال كاملين. الله يحفظكم بنتي والله يصلحكم، الله يحفظك. أنا قصدت دابا الروض ديالكم عجبني بزاف. أنا ملي دخلت للروض ديالكم عجبني بزاف، وفي الأغلب ملي كندخل للرياض ديال الأطفال كيعجبوني بزاف. علاش؟ حيت فيهم الألوان الجميلة، فيهم الصور الجميلة أيضا، الصور ديال الحروف، الصور ديال الطبيعة، ديال الحيوانات، ديال الأرقام. كيعجبني الروض ديالكم لأنه فيه واحد الجمالية. دابا فهمتيني يا ريم؟ دابا انتيا غادي تقولي لي شنو هي الحاجة اللي كتعجبك في الروض ديالك، روض التقوى؟ أرقام. لا لا. نعم. الحروف. مزيان تبارك الله عليك. وقولي لي يا ريم، واش كيديروا لكم الأنشطة في الروض ديال التقوى؟ مزيان تبارك الله، بصحتكم بنتي، بصحتكم. هي هاد الفترة ديالكم نتوما راه مهم بزاف أنكم تلعبوا بزاف وديروا بزاف ديال الأنشطة، وبالإضافة لهاد الشيء كامل تقراو مزيان تبارك الله عليك بنتي. روضاتي يا روضاتي في ازدادت بهجاتي. روضاتي يا روضاتي فيك ازدادت بهجاتي. فيك بدأت الدرب الأجمل، فيك أول خطواتي. فيك بدأت الدرب الأجمل، فيك أول خطواتي. روضة عالمي الأعلى وفيك مثل الأعلى. روضة عالمي الأحلى وفيك مثل الأعلى. فيك الحب والصدق، فيك تحلو حياتي. فيك الحب والصدق، فيك تحلو حياتي. ومعلمتي الأجمل خلقا من تأخذ بيدي. ومعلمتي الأجمل خلقا من تأخذ بيدي. وتعلمني أكتب حرفا وألون صورتي. وتعلمني أكتب حرفا وألون صورتي. روضاتي يا روضاتي. روضاتي يا روضاتي. أطفال ما حياس. والآن يا صديقتي ريم غادي نمروا لواحد السؤال آخر. مستعدة؟ مزيان. قولي لي يا صديقتي، إن شاء الله حتى أنت كيف ما سول الصديق ديالك أكرم، يعني ملي غادي تكبري شنو الأمنية اللي تبغي تحققي إن شاء الله وبإذن الله؟ دكتورة. أو ما شاء الله على الدكتورة ريم الخديم، تبارك الله عليك. كتعرفي شنو كيدير الدكتور؟ شنو هي الخدمة اللي كيدير الدكتور؟ كيداوي المرضى. صحيح تبارك الله عليك، صحيح كيداوي المرضى. دابا الطبيبة باش تلقى تكتب الدواء للمريض شنو خصها دير؟ كيف حسن. صحيح، تبارك الله عليك. دابا الا بغيتي تحققي الامنية ديالك في المستقبل وتكوني دكتوره، شنو خصك ديري؟ قرا مزيان. برافو عليك، مزيان، خاصك تقراي مزيان باش ان شاء الله تحققي الامنية ديالك باذن الله. قولي لي يا صديقتي الدكتورة ريم، واش عندك شي نشيد تشاركي به معنا في البرنامج؟ يلا تفضلي. Papa doigt, où es-tu؟ Je suis là, je suis là, je suis le pouce. Maman doigt, où es-tu؟ Je suis là, je suis là, je suis l'index. Grand doigt, où es-tu؟ Je suis là, je suis là, je suis majeur. Petit doigt, où es-tu؟ Je suis là, je suis là, je suis l'annulaire. Bébé doigt, où es-tu؟ Je suis là, je suis là, je suis l'auriculaire, le pouce, l'index, le majeur, l'annulaire, l'auriculaire. برافو، تبارك الله على الدكتورة ريم الخديم، شكرا لك بزاف. أنا في الحقيقة سعيدة جدا لأنك كنتي معايا في هذا اللقاء، وكنتمنى لك إن شاء الله التوفيق ولكل الأصدقاء اللي معنا دابا في البلاطو وكل المستمعين، كنتمناو ليهم إن شاء الله أيضا أنهم يحققوا كل الأمنيات إن شاء الله اللي كيترجوها وهما في أتم الصحة والعافية. بهذا أعزائي المستمعين، عزيزاتي المستمعات، أقول لكم شكرا لكم على حسن إنصاتكم لهذه الحلقة، والتي شرفتني فيها ضيفة الحلقة الدكتورة ريم الخديم، اللي كنتمناو لها إن شاء الله التوفيق، وكنتمناو التوفيق لكل الأصدقاء ديالنا. غادي نخليكم دابا إن شاء الله مع نشيد جميل جدا بصوت صديقتنا ريم الخديم مع الأصدقاء ديالها إن شاء الله. كنشكركم بزاف على حسن الإنصات، ونضرب لكم إن شاء الله موعدا آخر مع ضيف جديد. إلى ذلكم الحين دمتم بألف خير وإلى اللقاء. جيمة صغيرة زوينة كطلع علينا، جيمة صغيرة زوينة كطلع علينا، ويلا جا صباح ويلا جا صباح تمشي وتخلينا، تمشي وتخلينا، والقمر حداها كيضحك معاها، والقمر حداها كيضحك معاها، وسبحان الله وسبحان الله عمرها ما خلاها، عمرها ما خلاها. مرحبا بكم في برنامج أطفال ما حياس.